عندما ينتابك شعور بالغثيان بعد الطعام وتشعر أنك ستتقيأ، فإنها ستساعدك لأنها ببساطة تزيد من تدفق العصارة الصفراوية من خلال الكبد وخلال المرارة. يعاني العديد من الأشخاص من حالة احتقان في المرارة عندما لا تتدفق العصارة بشكل جيد. بذور الشمر تساعدك في تدفق هذا السائل. إنها جيدة أيضا للسعال والالتهاب الشعبي وحتى الربو، كما أنها تحتوي على خصائص مدرة للحليب عند الأم المرضع كذلك. ولكن هناك أحد النقاط التي قد تكون من آثارها الجانبية، فبذور الشمر تزيد من خطر التقلصات المبكرة عند الحامل، لذا يرجى أن يؤخذ ذلك بعين الاعتبار إذا لم يحن وقت الولادة بعد،